استقرت الله العلي العظيم وأطلب منك أن تزوجني موكلتك شقيقتك سهى إبراهيم يوسف إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. إني استخرت الله العلي العظيم وزوجتك يا معتز سعد الدين السيد المنصوري شقيقتي موكلتي سهى إبراهيم يوسف إبراهيم على هدي من كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الصداق المسمى بيننا آجله وعاجله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. وإن استخرت الله العلي العظيم وقبل زواج موكلتك شقيقتك سهى إبراهيم يوسف إبراهيم لنفسي على هدي من كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الصداق المسمى بيننا آجله وعاجله. بارك الله فيك وعليك وجمع بينهما بالخير وأخرج منهما ذرية صالحة محفوظة من كل بيت.